بما انه الاعياد على الابواب، كل عام وانتم بالف خير. اليوم ما حنتعلم طريقة الكوكيز بس، رح اكشف لكم عن المكون السري اللي حيغير طريقتكم بالتزيين. رح نحضر مع بعض الرويال ايسينج ثابت ولامع وبدون استخدام البيض نهائيا. صدقوني والنتيجة حتبهركم. اول شي رح نعمله هو عجينة الكوكيز. عندي هون 200 جرام من الزبدة او كوب، لازم تكون الزبدة طرية وبحرارة الغرفة. وبحط معها كوب من السكر العادي الحبيبات، مش السكر البودرة، وبخلطن كتير منيح او بنعجنن لحتى نحصل على قوام كريمي ولونه فاتح. واكيد كل شوي مننزل الاطراف لحتى نضمن انه المكونات انخلطت كتير منيح. بس نحصل على القوام الفاتح والكريمي بدي اضيف عليهم بيضة، والبيضة بدها تكون بحرارة الغرفة، يعني لازم طلعها قبل بوقت من البراد. ومنضلنا عم نعجن فيهم او عم نخلط فيهم تقريبا 5 دقايق. وطبعا مننزل الاطراف لحتى نتأكد انه الزبدة انخلطت كتير منيح مع البيضة، ومنعجن لحتى نحصل على قوام كريمي مثل ما قلنا. واكيد ما بدنا ننسى نحط معلقة صغيرة من الفانيلا. انا بفضل استعمل لكل انواع الكوكيز الفانيلا البودرة، بتعطيها طعمة كتير طيبة للكوكيز. شوفوا هيدا هو القوام اللي حصلنا عليه، لون فاتح وكريمي. بعدين منرجع المضرب وبدي احط هون الطحين. انا الطحين اللي عم بستعمله طحين متعدد الاستعمالات، نسبة البروتين فيه 10. حطيت اول شي كبيتين، وهذا الكوب الثالث ما بحطه كله، فحطيت تقريبا ربعه. وبنعجن، نحن بنشوف اذا رح نحتاج بعد اكتر او اقل حسب نوع الطحين. وحطيت معلقة صغيرة من البيكنج باودر ورشة ملح. وبنعجن بمضرب العجين، وما تبالغوا كتير بالعجن، يعني مجرد ما تلم العجينة منوقف عجن. فيكن تعجنوا بايدكن وفيكن بالعجانة مثل ما انتم بترتاحوا، بس اهم شي ما نبالغ بالعجن ابدا لحتى ما يطلع الكوكيز قاسي. شوفوا كيف اول ما لمت العجينة بوقف عجن. وبنفحص العجينة، اذا حسيناها كتير رخوة وعم تلزق بالايد بيكون بعد بدها طحين. شوفوا كيف انا هون ما بتلزق بايدي ابدا ومتماسكة جدا، فلقيتها هون كتير مناسبة. حطيتها بصحن وبغطيها بنايلون وبحطها بالبراد تقريبا ساعة. بعدين طلعتها من البراد وبتركها هيك شي 10 دقايق او ربع ساعة لحتى تدوب شوي لحتى نقدر نشكلها. اخذت قطعة صغيرة من العجين وبحطها على ورق زبدة. انا رح رقها بين ورقتين زبدة. فيكن انتو اذا ما عندكن ورق زبدة فيكن ترشوا رشة بسيطة من الطحين، او فيكن ترقوها بين نايلون يكون السميك. فحطيت قطعة صغيرة مثل ما شايفين لحتى اشتغل على مهلة، وما بدي رق العجينة تكون كتير رقيقة ولا كتير سميكة. فشوفوا كيف هيدي هي السماكة اللي لازم نحصل عليها. انا ما بديها تكون كتير رقيقة ولا كتير سميكة. وهون عندي قطاعات النجمة، فعندي هون عدة قياسات من النجمة، عندي الكبير والاصغر والاصغر، عندي تقريبا 5 قياسات. فرح نعمل بهيدي النجوم شكل شجرة كتير كتير حلو. وهيدي اخر نجمة. شوفوا سماكة العجين وشوفوا كيف طالعة معنا. هيدا اصغر قياس عندي. وكمان رح نقطع بهدول المربعات الصغيرة، او فيكن تعملون دوائر باي فنجان عندكن او كباية، ما بيأثر. اذا عندكن شكل المربع كمان رح نعمل شكل كتير كتير حلو بهيدا الشكل بالمربع. فشوفوا كيف ورقة الزبدة بتساعدني انا وعم شيل العجينة، فبتنشال معي بسهولة من دون ما تلزق، وبضل شكلها محافظ على حاله. انا هون كنت حابة اعمل هيدا شكل الشجرة، فما عندي القطاعة، عملت حيلة الورقة والسكين. رسمت الشكل اللي بدي اياه على الورقة، وبالسكينة بقطعها بهيدا الشكل. اكيد رح احصل على نفس النتيجة. انا رح كفي تقطيع الشكل اللي عندي كله، وشوفوا كيف طالعة معنا شكلها كتير حلو كأنه عمليتها بالقطاعة. مثل ما شايفين ورقة الزبدة بتساعدني كتير انا وعم شيلها. شوفوا شكلها كيف طالع، شكلها كتير حلو. حطيتهم بالصينية اللي بدي اخبزهم فيها، طبعا غلفتها بورق زبدة. وهيدي الاشكال يلي عملتها، ومثل ما شايفين عملنا النجوم لازم يكونوا على عدد بعض، يعني اذا عملت 5 كبار بدي اعمل 5 من كل القياسات. هلأ منشوف ليه. وهيدي الشجرة يلي عملناها، وهيدي الاشكال كلها. فلازم حطهم بفرن يكون محمى قبل بوقت على درجة حرارة 180، ولعت بس من تحت. بياخدوا معنا من 10 ل 12 دقيقة، واكيد منطلع عليهم كل شوي. هلا انا عملت الاشكال اللي عندي كلها،
وخلصت الكمية اللي بدي اياها وبقي عندي عجين. فهيدي العجينة اللي بقيت بحط عليها كاكاو، يعني تقريبا معلقة كبيرة، وبعجنها كتير منيح لحتى لاقي انه انخلطت كتير منيح مع بعضها، صارت عنا بهيدا الشكل. وهيدي هي الاشكال يلي حصلنا عليها بكمية العجينة اللي عملناها. هيدي هي كمية الكوكيز اللي حصلت عليها. عملت الشكل الدائري والمربعات، كمان عملت مربعات اكبر شوي، وعملت قدهم انه فرختهم بالنص لانه رح نحشيهم مربى. كمان عملنا اللي بالكاكاو. مين فيكن جرب التشكيل بالورقة والسكينة من قبل؟ إذا جربتوها خبروني شو هو الشكل اللي عملتوه، وإذا ما جربتوها شو أول شكل رح تحاولوا تعملوه من بعد ما شفتوا الفيديو. شوفوا كيف طالعة معنا الشجرة، عن جد كأنه مستعملين القالب أو القطاعة. وهيدي هي النجوم اللي قلتلكن رح نعملها على شكل شجرة. مثل ما شايفين عملنا أول شي حطينا الكبيرة والأصغر والأصغر، وهلأ رح تشوفوا كيف رح يطلع شكلها لما نزينها بالرويال ايسينج. رح يطلع شكلها كتير حلو. وعبال ما يبردوا رح نبلش نجهز الرويال ايسينج. طبعا بالعجانة او بالوعاء العجانة اللي حنشتغل فيه لازم ننظفه بالخل، لانه اذا كان في اي رواسب من الزبدة او الزيت رح يفصل معنا الرويال ايسينج. فلازم ننظفهم كتير منيح ونتأكد انه ما في اي بقايا من زبدة او دهن او زيت او اي شي. وهون عندي 3 ملاعق كبار من مية الحمص. مية الحمص، ما تستغربوا، نقعت الحمص ما ضفتلن اي شي ابدا، وتاني يوم سلقتن وكمان ما ضفتلن لا كربونة ولا شي. وبس سلقتن واستووا بطفي النار وبتركن لحتى يبردوا تماما. وبعدين باخد منهم 3 معالق كبار بحطهم بالعجانة، وحطيت معهم معلقة صغيرة من عصير الليمون الحامض. اذا عندكن كريمة الترتار حطوا نصف معلقة صغيرة، بس انا للأسف ما عندي، حطيت عصير ليمون حامض. وبضربهم على اعلى درجة لمدة 5 دقايق لحتى نحصل على هيدا الفوم يصيروا عنا مثل الرغوة. اذا ما حصلتوا على هيدا الفوم فيكن تستعملوا مضرب البيض، اكيد رح تصير معكم دغري وبكل سهولة. بعدين بضيف عليهم رشة ملح. وهون عندي النكهة، انا حطيت نكهة الفريز. اذا عندكم الفانيلا لونها شفاف حطوا فانيلا او اي نكهة انتو بدكن اياها. وهون عندي 2 كوب من الايسينج شوجر. فانتبهوا كتير منيح، نحنا في فرق بين السكر الناعم وفي الايسينج شوجر، فلازم يكون السكر كتير كتير ناعم. يعني ما فينا نستعمل السكر اللي نحنا بنعمله بالبيت او السكر البودرة العادي، بده يكون مكتوب على العبوة ايسينج شوجر. بعدين بحط الكبيتين السكر مع الخليط وبخفقهم على اخفف سرعة لمدة 10 دقايق. شوفوا كيف حصلنا على هيدا القوام، قوام كتير ناعم ولمعته كتير كتير حلوة. شوفوا كيف طالع معنا. هلأ أكيد رح تحسوه شوي سميك، بس رح نشوف هلأ نحنا كيف منرخيه لحتى نقدر نشكله على الكوكيز. وحطيتهم بباع صغير. شوفوا كيف طالع معنا لونه كتير حلو، لون أبيض ناصع واللمعة كتير كتير حلوة. فضروري كتير هلأ أنا غلفه بنايلون، والنايلون لازم يكون ملاصق للآيسينج شوجر وإلا رح ينشف معنا وما حنقدر نستفيد منه أبدا. شوفوا كيف أنا غلفته بنايلون، والنايلون لازم يكون ملاصق لإله. هلا انا هون رح اخد كمية كتير صغيرة لانه بدنا نلون عدة الوان، فما بدي كتر كتير، كل ما بدي بستعمل الكمية اللي بدي اياها. فاخدت الكمية اللي بدي اياها وبعدين برجع بغطيهم. شوفوا كيف ضروري كتير تنتبهوا لهيدي التفاصيل لحتى ينجح معكم، والا مثل ما قلت لكم رح ينشف وما حتستفيدوا منه ابدا. هلا مثل ما قلت لكم الايسينج شوجر كتير سميك، رح نرخيه بشوية مي. يعني مثل ما شايفين بنحط نقطة مي وبنحرك، ما بدنا اياه يكون كتير رخو والا رح ينزلوا عن الكوكيز، ولا بدنا اياه يكون كتير ناشف لحتى نقدر نشكله. فانتوا شوفوا هون كيف تزبط معكم السماكة. ومن بعد ما حصلت على السماكة اللي بدي اياها حطيت الملون الغذائي. اول شي حطيته هو الاحمر، وعم حطهم بكيس الكريمة. واستعملت القمع السادة العادي اللي كتير رفيع، وكمان استعملت القمع التاني اللي بيكون اكبر شوي. فاول شي رح استعمل القمع الرفيع. شوفوا كيف ما بدها تكون ايدي ملاصقة للكوكيز، بدها تكون بعيد شوي. وبنعمل الاطراف بالقمع الرفيع كتير، وبنعبي النص بالقمع اللي اكبر شوي. طيب اللي ما عنده هيدا القمع شو بيعمل؟ عادي بكيس الكريمة بنقصه بالمقص وبنحصل على الحجم اللي بدنا اياه. رح نعمل وحدة تاني مع بعض. شوفوا كيف عم بعمل الاطراف بالقمع الصغير، وما بخلي ايدي تلامس ابدا الكوكيز، بدها تكون شوي بعيدة. واللي بالنص لو قربت ما بيأثر منها مشكلة. شوفوا كيف بواسطة الإبرة أو عود الأسنان بنظبط الأطراف ونوزعها بهذا الشكل.
بنخلي الأطراف حادة وشكلها متساوي. شوفوا لمعته شو حلوة. هون كمان عملت بنفس الطريقة للون الأخضر، بنرخيه بشوية مي. حاولوا انتبهوا كتير انتوا عم تحطوا المي، ما تكتروا مي أبدا. مثل ما قلتلكن إذا كانت كتير رخوة رح تنزل عن الكوكيز وما حتحصلوا على هيدا الشكل الحلو. بلون الأخضر شوفوا شو عملنا بالمربعات الصغيرة، عملنا شكل علبة الهدايا، شكلها كتير حلو. والنجوم رح نلونهم باللون الأخضر كلهم. كل النجوم اللي عملناهم رح نعملهم باللون الأخضر، إلا آخر نجمة هي الصغيرة رح أعملها باللون الأحمر. فيكن تعملوها باللون الأصفر أو باللون الأخضر اللي بدكن إياه. شوفوا كيف أنا عم فرجيكم كل التفاصيل لتشوفوا كيف الطريقة. مع إنه أنا مني كتير شاطرة بهيدا المجال، بس حتى المبتدئين بيقدروا يشتغلوا بالايسنج شوجر وبيطلع معهم أشكال كتير حلوة. مثل ما قلتلكن أنا عملت النجوم كلهم باللون الأخضر، تركتهم لحتى ينشفوا شي ساعة، وبعدين بنشكل شكل الشجرة. أول شي حطيت أكبر حجم من النجمة، حطيت رويال ايسنج، وحطيت الحجم اللي أكبر تكون بعكسها. شوفوا كيف. وكمان حطيت رويال ايسنج وحطيت الأصغر، وبضلني أطلع هيك من الأصغر من الأكبر للأصغر. وآخر وحدة عملناها باللون الأحمر لحتى نغير ويطلع الشكل حلو. شوفوا شكلهم شو حلو، شكلهم كتير كتير حلو. أكيد فيكن تعملوا كمية أكتر من هيك، بس أنا عم فرجيكم كيف الطريقة. وهيدي الشجرة يلي كمان عملناها مع بعض وقصيناها بالورقة والسكين، عملنا حيلة الورقة والسكين كمان ملونة باللون الأخضر. فيكن تلونوها بالأبيض، فيكن تلونوها بالأخضر. هيدا الشي بيرجع لإلكن انتو كيف بتحبوا تزينوا هيدا الشي لإلكن. ومثل ما شايفين بواسطة الإبرة أو عود الخشب بنظبط الأطراف لحتى يطلع معنا شكلها كتير حلو ومرتب. وشوفوا كيف الشجر كيف رح نزينهم. عم بعمل خطوط باللون الأبيض، واللون الأبيض طالع ناصع ولونه كتير حلو، فبنعمل خطوط بهذا الشكل. أكيد انتو فيكن ترسموا أي رسمة انتو بدكن إياها. إذا ما عندكن القطاعات بتقطعوهم بنفس الطريقة اللي أنا قطعتهم فيها. كمان زينتهم بالألوان، عملت نقط مثل ما شايفين بالأحمر والأصفر، يطلع معنا الشكل كتير كتير حلو. وهون الشكل السادة يلي ما بده يتعذب أبدا، عملت شكل الدائري سادة وبحط خطوط باللون الأبيض، وكمان بزينهم بنقط من الألوان، يعني كأنه عم نحط نحنا الزينة. وأكيد فيكم تغلفوها كلها هيدي الكوكيز باللون أي لون بدكن إياه، وترسموا عليها أنتو إذا كنتوا شاطرين بالرسم. فأنتو هون عندكم حرية الاختيار كيف بتحبوا تزينوا. هيدا الشي بيرجع لإلكم. في كمان مواقع كتير على البنترست أو على الجوجل كمان بتشوفوا طرق للتزيين بالرويال ايسنج. وشوفوا شكلهم شو حلو وبسيط، ما في أي تعب. وهيك صار عنا أروع وأشهى كوكيز للأعياد. والتزيين بالرويال ايسنج اللي عملناه سوا ثابت ولامع وبيضل وقت طويل، والأهم إنه بندوب بيض ني. جربوها وبعتولي صور تطبيقاتكم على الانستغرام، لحطلكم الرابط بالوصف. وهاي الأشكال يلي عملناها قلتلكم بدنا نحشيها بالمربى. القطعة يلي فرغناها بالوسط بدي غطي نصها بالشوكولات دايب دوبتن على حمام مائي، وبرش عليها سبرينكلز. ضروري كتير تحطوها على ورق نايلون لحتى تنشال معكم بسهولة، أو على ورقة زبدة. مثل ما شايفين بنحطها نصها بالشوكولا وبنرش عليها سبرينكلز. بالقطعة يلي تركناها من دون ما نفرغها بنحط لها مربى وبنسكرهم بصيروا عنا بهيدا الشكل. شكلهم كتير حلو، بتمنى تجربوها. وإذا عجبتكم طريقتي وحبيتوها ما تنسوا تشجعوني بلايك وتشتركوا بالقناة لحتى يوصلكم كل وصفاتي اللي بتنزلها جديد. رح ينزل وصفات كتير مهمة ضروري تشوفوها.